السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه كروس. هستخدم فيها خيط مكرميه قطن. الخيط ده رفيع. هستخدم ابره 3 ملم. ينفع تستخدمي 3 ونص. يلا نبدا على طريقه العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتكتبي كومنت تقولي لي رايك ايه في الشنطه وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقه العمل. هشتغل عقده بدايه وهعمل 113 سلسله. كده انا اشتغلت 113 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الغرزة هشتغل غرز حشو. اول غرزة، 2، 3. هكمل لحد اخر السلسلة 113 غرزة حشو. اشتغلت كده 113 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل غرز منزلقة. دي اول غرزة منزلقة تحت الحلقتين. الغرزة اللي بعديها لحد ما اخلص السطر كله بغرز منزلقة. كده اشتغلت 113 غرزة منزلقة. هشتغل بقى السطر اللي بعده. هرتفع سلسلة، 2، 3. هلف الشغل، هدخل هنا في الغرزة في تاني غرزة على طول. هدخل اخد لفة واخرج، والغرزة الاولانية دي اللي بعديها على طول هاخد لفة واخرج. هنا غرز المنزلقة اللي احنا اشتغلناها دي فيها غرزة امامية اهي وغرزة خلفية. انا هدخل هنا في الامامية دي، هدخل في الثلاث غرز دول. معايا 4 حلقات على الابرة، معايا 5 حلقات، معايا 6 حلقات. هاخد لفة واخرج من ال6 حلقات دول وهقفل عليهم بسلسلة. هشتغل دلوقتي، هدخل هنا في النص، وهنا في الحلقة الامامية دي في حلقة بتاعتها ورا اهي. هدخل فيها وهدخل هنا في الغرزة اللي احنا داخلين فيها دي برضو، وهدخل في غرزتين جداد هنا. هدخل هنا اخد لفة واخرج، وهنا في الخلف كده اخد لفة واخرج. معايا 3 حلقات. هدخل هنا في الفتحة الواسعة دي، اخد لفة واخرج، وهدخل في حلقتين جداد. معايا 6 حلقات. هخرج من ال6 وهقفل عليهم بسلسلة، وهكرر تاني اللي انا اشتغلته ده. هدخل في النص هنا، وهدخل في الحلقة الخلفية دي واخرج، وفي الفتحة الواسعة دي، وفي 2 جداد في الحلقة الأمامية من غرزة المنزلقة. معايا 6 حلقات. هقفل عليهم كلهم بسلسلة، هخرج بسلسلة كده واقفل عليهم بالشكل ده كده. هكمل كده لحد آخر السطر.
كده خلاص انا خلصت السطر، فاضل معايا بس اخر غرزة. هنا في اخر خالص، احنا اخر غرزة اشتغلنا فيها، في هنا حلقة بالشكل ده كده تحت الحلقتين دول، وهشتغل غرزة حشو. كده انا خلاص خلصت السطر كله. هشتغل بقى السطر اللي بعده، ده كده تالت سطر. اشتغلنا اول سطر حشو، واللي بعديه منزلقة، وتالت سطر غرزة النجمة دي. بعد كده هنرتفع سلسلة 2، والسطر اللي جاي ده كله هشتغله بغرز نص عمود. هشتغل في السطر كله نص عمود هنا في نص الغرزة كده بالشكل ده، هشتغل فيها نص عمود. هنا ارتفعت سلسلتين، هلف الشغل، وفي اول قلب الغرزة كده في النص اهو هشتغل نص عمود. في نفس المكان هشتغل نص عمود كمان. في كل نص غرزة هشتغل 2 نص عمود. بالشكل ده كده هكمل السطر كله 2 نص عمود. كده انا خلاص خلصت السطر كله. اخر حاجة اشتغلت فيها 2 نص عمود اهي، هشتغل في اخر غرزة خالص نص عمود. كده انا خلاص خلصت السطر. بعد كده هكرر نفس اللي انا اشتغلته تاني. انا اشتغلت 4 سطور، هكرر تاني السطر الجاي هشتغل غرز حشو تحت الحلقتين، السطر اللي بعده هشتغل غرز منزلقة، السطر التالت هشتغل غرزة النجمة، والسطر الرابع هشتغل نص عمود. يعني دي كده جزء هكررها تاني، هشتغل منها عدد سطور وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام مجموعة. كده انا اشتغلت 6 مجموعات من اول ما بدأت دي المجموعة، اشتغلت فوقيها 5 مجموعات. الطول بتاعهم 49 سنتي، والعرض بتاعهم 15 سنتي. بعد كده بقى هشتغل هحوطها كلها بغرز الحشو. اخر حاجة اشتغلتها هي كانت غرزة حشو، هرتفع سلسلة وهشتغل في نفس المكان غرزة حشو. هشتغل بقى هنا في السطر ده كده غرز حشو، بس اخر غرزة اللي هي عقدة البداية دي هشتغل تحت الحلقتين غرزة وهرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان بالشكل ده.
وتحت الحلقتين هنا دي كانت سلسلة البداية، هشتغل في كل غرزة واحدة حشو. كده انا خلاص خلصت السطر كله غرزة حشو. جيت في اخر غرزة في السطر هرتفع سلسلة وهشتغل في نفس الغرزة كمان غرزة حشو. هكمل بقى السطر ده كله كده بغرز الحشو. خلصت السطر ده كده بغرز الحشو. هاجي هنا في اول غرزة في السطر هشتغل تحت الحلقتين غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو. بعد كده في كل غرزة تحت الحلقتين هشتغل حشو لحد اخر السطر. هكمل لحد ما اخلص السطر كله. هشتغل جوانب الشنطة، هعمل عقدة بداية و10 سلاسل. هرتفع كمان سلسلة، وفي ظهر الشغل هشتغل 10 غرز حشو. اشتغلت 10 غرز، هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل غرز حشو. هخلص السطر وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل السطر اللي بعده لحد ما ارتفع عدد سطور، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. اشتغلت 34 سطر. الطول بتاعهم 17 سنتي، والعرض بتاعهم 5 سنتي ونص. هشتغل قطعة كمان 34 سطر. هبدأ بقى اركبها في جسم الشنطة.
هجيب الخيط وهشتغلها بغرز منزلقة في الاتجاه ده كده كله. هاجي هنا من الجنب ادخل هنا في الغرزة دي واشتغل غرزة منزلقة. كده حبايبي تكون الشنطة خلصت معايا. الشنطة اخدت بكرة، البكرة دي 250 جرام، اخدت بكرة وحوالي 100 جرام من البكرة التانية، يعني حوالي 350 جرام خيط مكرمية قطن. وبس كده حبايبي، يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبيلي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطة، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.